Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Bonjour tout le monde. Toujours dans le cadre du cours qui porte sur la macroéconomie, introduction à la macroéconomie S2, première année de la fac sciences économiques et de gestion. Donc الدرس هذا المخصص للدورة الثانية من السنة الأولى ديال شعبات العلوم الاقتصادية وعلوم التدبير المادة ديال introduction à la macroéconomie. Donc je répète بأن كاينة la macroéconomie, il y a la microéconomie. Donc la macroéconomie étudie l'économie nationale, l'économie d'un pays dans sa globalité. La macroéconomie كتدرس الاقتصاد ديال واحد البلاد في مجمله. Par contre la microéconomie étudie بحال دابا كنétudيو le producteur isolé, كنétudيو le consommateur isolé. يعني كندرسو في الميكروإيكونومي يعني الاقتصاد الجزئي كندرسو التصرفات ديال كل فاعل على حدة. ديال المستهلك تندرسو مستهلك واحد، ديال المنتج كندرسو منتج واحد. بار كونطر في لا ماكرو ايكونومي كندرسو لا فونكسيون دو لا كونسوماسيون، يعني وظيفة الاستهلاك بصفة عامة في بلد كامل ولا وظيفة الإنتاج كامل. دونك في الماكرو ايكونومي كندرسو سكون ابيل لي زاغريغا ايكونوميك، المجاميع اقتصادية بحال بي بي بحال بي ان بي. دونك هادو كيهضروا على الدولة ككل، في حين في الميكرو ايكونومي كنا كنهضروا على مثلا قرار ديال فوقاش المستهلك شكون كيقلب المستهلك انه لا ساتيسفاكسيون لو برودكتور تيقلب على لو بروفي اتسيتيرا. دونك دابا في لا ماكرو ايكونومي فاش بدينا كندرسو دونك جوسكا ميتنون اون ايتودي لو مارشي دو ترافاي. لو مارشي دو ترافاي هضرنا على لو شوماج، هضرنا على واش شوماج فولونتير ولا انفولونتير، وهضرنا على كيلكو زيبوتيز اللي كيقول لك بان لي زيبوتيز في لو مارشي دو ترافاي سورتو في لي نيو كلاسيك، لان دابا كنتبعوا لابروش نيو كلاسيك اي كلاسيك، لحقاش كاين دو ابروش، كاين بليزيور ابروش، مي قلنا باغ سوسي دو سامبليسيتي يعني باش نبسطوا الدرس اون فا روتونير اونيكمون دو ابروش. احتفظنا فقط بجوج ديال المقاربات اللي هي لابروش كلاسيك نيو كلاسيك اي لابروش كينيزيان. ولكن دابا لحد الساعه راه حنا كندرسوا داك ليكونومي لا ماكرو ايكونومي سولون لابروش كلاسيك اي نيو كلاسيك. قلنا بالنسبه لابروش كلاسيك اي نيو كلاسيك عندهم دي زيبوتيز بالنسبه لو مارشي دو ترافاي. تيقول لك بان لو مارشي دو ترافاي الي اون سيتوياسيون دو كونكورونس بارفيت، يعني كاينه منافسه تامة، يعني ما فيهاش نقاش، ما فيهاش تدخلات من طرف الدولة ولا من طرف شي وحدين اللي كيسيطروا على السوق. نو، كاينه منافسة حرة. كاين هاد لاتوميسيتي ستادير كاين ان غران نومبر دومبلويور ان غران نومبر دومبلويي، كاين العدد ديال المشغلين كبير جدا، العدد ديال العمال كبير جدا، حتى واحد ما كيستطيع يأثر على السوق ولا يأثر على الثمن ديال السوق لو بري دو مارشي بوحدو. وعندنا لا تروازيام هيبوتيز سي لانفورماسيون بارفيت، المعلومه كامله، يعني المشغل عارف المعلومات ديال السوق الشغل كامله، والعامل حتى هو عارف سوق الشغل المعلومات اللي كتخصها كامله. وهضرنا عاوتاني على كيلكو زيبوتيز كي كونسيرن لو سالاري. قلنا هذاك لو سالاري ولا داك لومبلويي ولا لو ترافايور، دونك سي ان انديفيدو كي ليبر دون سون شوا، هو حر في الاختيار ديالو باش انه يخدم الساعات اللي بغى يخدم هو. دوزيام ايبوتيز بان هذاك لو ترافاي اي بينيبل، يعني الناس باش يقبلوا انهم يساكريفي بور ساكريفي واحد لابار ديال سي لوازير، راه باش يمشي يخدم راه خصك تعطيه واحد المقابل، لان العمل بالنسبه له بينيبل شاق. Troisième hypothèse, donc le travailleur n'est pas sujet à l'illusion monétaire، يعني العامل ما عندوش داك الوهم ديال الماده، بانه ماشي غير تعطيه الفلوس راه غادي يقبل يخدم معك، ولكن خصك الفلوس تكون كتحقق له شي حوايج. دونك هضرنا على لو شوماج، لانتربريتاسيون ديال لو شوماج سولون لابروش نيو كلاسيك، وقلنا لو شوماج اسكيلي فولونتير ولا ان فولونتير، هذا في لا فيديو اللي شفنا لا بارتي نيميرو 4. Maintenant on est arrivé au deuxième type de chômage, c'est le chômage classique. C'est le chômage classique. Maintenant on va voir le chômage classique. Donc une première explication classique du chômage, يعني هاد l'explication classique ديال le chômage met en cause les rigidités institutionnelles qui empêchent le fonctionnement normal du marché du travail. C'est-à-dire les rigidités institutionnelles empêchent le fonctionnement normal du marché du travail. هاد les rigidités هضرنا عليهم في le chômage volontaire et involontaire، فاش قلنا مثلا les syndicats ما كيخليوش
لو سالير يهبط، والدولة هي كتدخل بقانون الشغل باش انك تضبط، وكان العقل كتعطي واحد لو سالير مينيموم. وهذا الشيء ما كيخليش لي سالير يهبطوا بزاف، ما تيخليهمش يطلعوا بزاف، وما كتوقعش ديك لا فليكسيبيليتي دون لو مارشي. دونك ما تيبقاش قانون العرض والطلب هو اللي كيحدد لو بري، هو اللي كيحدد العمل، ولكن تتدخل امور اخرى. قلنا هاد لي ريجيديتي انستيتيسيونيل امبيش لو فونكسيونمون. هاد لي ريجيديتي يعني هاد الصلابه اللي كتسببها المؤسسات انستيتيسيونيل، اللي هي مؤسسات اللي هي كنهضروا هنا بخصوص على لي سانديكا مع لي بوفوار بوبليك، كتمنع انه لو مارشي يشتغل بشكل عادي طبيعي. دونك امبيش لو فونكسيونمون نورمال دو مارشي. Donc maintenant on va voir que font les syndicats et que font les pouvoirs publics. اش كدير لي syndicats شنو كيدير pouvoir public pour empêcher le fonctionnement normal du marché du travail. Les syndicats limitent la concurrence entre les travailleurs. راه باش عقلتو في الفيديو اللي داز قلت لكم مثلا ممكن هذوك لي travailleurs يمشيو ينافسوا العمال الاخرين اللي شادين الشغل، ودوك الناس اللي في البطاله ممكن ينافسوهم، يمشيو يقترحوا العمل ديالهم باقل ثمن على الشركات، والشركات اما غادي غيطلبوا من داك الاخرين اللي خدامين ينقصوا من الصالير ديالهم باش يدخلوا عمال جداد، او لا غادي يجريو عليهم كاع ويجيبوا عمال اخرين. ولكن هذا المشكل شكون اللي ما كيخليهش يوقع؟ سو سون لي سانديكا. دونك سو سون لي زورغانيزم سانديكو هما اللي كيدخلوا بوغ ليميتي هاد لا كونكورونس اونتر لي ترافايور. ما كتخليش المنافسه ما بين العمال، يعني كتجي انت كعامل واخا باغي تنقص الصالير باش تخدم، تجي النقابه كتقولك لا ما ديرش هاد الشيء لانه ما يمكنش، وإلا مشيتي حتى ما بغيتيش تدخل في النقابه وهذا غادي تخلقوا لك مشاكل اخرى. Donc, les syndicats qui limitent la concurrence entre les travailleurs favorisent la négociation collective. كتقول لك بأن خصنا la négociation entre les travailleurs et les employeurs, elle doit être de façon collective, doit se faire de façon collective. يعني خصنا نديرو المفاوضات الجماعيه. فاش نمشيو عند ملاك الشركه ما غيمشيش كل واحد يتفاوض على الصالير ديالو بوحدو، ولكن غنمشيو بشكل جماعي. اذا هذا الشكل الجماعي يعني كاين شي موظفين تما ولا شي عمال اللي مثلا واخا ما تيقبلوش شي امور، ولكن بشكل جماعي كيتفرض عليهم، تيضطر انه يقبل كما تنقولوا الراي حر والقرار ملزم. يعني فاش كيكونوا نناقشوا عطي الراي ديالك، ولكن فاش كنتاخذوا قرار جماعي كيلتزم به الجميع. Donc favorise la négociation collective au détriment des négociations individuelles, au détriment des, c'est-à-dire à l'حساب pardon, et s'oppose aux baisses des salaires. Et s'oppose aux baisses de salaire. يعني les syndicats ils s'opposent tout le temps aux baisses de salaire. Les syndicats ديما كيرفضوا التخفيض في الأجور. Les pouvoirs publics maintenant. Donc هادو فاش لي syndicats كيرفضوا انه لا بيس دي سالير، دونك بان الشركات بعض المرات يجيهم الصالير طالع، تيقول لك تعاود ما غادي نخدم مثلا 1000 ديال الناس، غنستغل نخدم غير 400 اولا 500 اولا 600، وخا نضطر نقص كاع من البرودكسيون غير ما نخدمش الناس بثمن غالي، لانه بعض المرات هما تيقول لك بان ما خصناش ندسروا العمال يطلبوا داكشي اكثر. هذا المهم تدخل امور اخلاقيه تما. maintenant on va voir les pouvoirs publics. لحقاش قلنا هاد لي انستيتيسيون كي ريجيديفي لي سالير ولا ديك لا فليكسيبيليتي دي سالير، عندنا لي سانديكا وعندنا لي بوفوار بوبليك، السلطات العموميه. لي بوفوار بوبليك انترفيان بار لو دروا دو ترافاي. باش كتدخل الدوله كتدخل قانون الشغل كي ريدوي لا مارج دو مانوفر دي زومبلويور دون لا جيستيون دو لومبلوا اي دي سالير. هذا قانون الشغل يعني كيحبس وكيحد من ديك الحريه ديال التصرف ديال المالكين الشركات في تسيير يعني العمل والرواتب. يعني الا جيتي تعطي الشركات انهم يتحكموا في داك الشيء راه ممكن ديروا مصيبه. دونك الدوله كتدخل على الاقل باش كتحد داك المانوفر وديك حريه التصرف فاش في لا جيستيون دو لومبلوا اي دي سالير. Il existe souvent des réglementations imposant un salaire minimum. ديما كدير الدوله واحد الريغلومونطاسيون، واحد القانون كي امبوز ان سالير مينيموم، كسكون نابيل بحال دابا في المغرب كيتسمى السميك، يعني يعني اقل الحد الادنى للاجر. كتدخل الدوله كتقول للشركات شوف يكون اللي كان واحد الحد الادنى ديال الاجر ما تنزلوش عليه، وخا السوق يكون عامر بالعمال، خا يكون لوفر دو ترافاي يعني افيك اون غروند كونتيتي، خا يكونوا العمال غير جالسين تيدوروا وما خصكمش نقصوا العمال يعني الراتب لواحد تحت واحد المستوى، هو اللي كنسميوه السميك. En gros, il existe des institutions qui limitent la flexibilité des salaires particulièrement à la baisse. Donc, les institutions limitent la flexibilité des salaires. Les institutions les pouvoirs publics, les organismes syndicaux, c'est-à-dire les naqabat, ils limitent la flexibilité. La flexibilité, الحرية ديك المرونة في الصالير يطلع وينزل
كتحد منه النقابات وتتحد منه الدوله سيرتو على بيس بخصوص على بيس. اما لا بغاو الشركات يزيدوا في الثمن راه الدوله والنقابات ما غاديش يقولوا لا، بالعكس يعجبهم الحال. toutefois dans la théorie néoclassique donc بالنسبه لي néoclassique lorsque la demande de travail diminue دونك فاش الشركات كينقصوا من طلب ديال العمال، يعني ما تيبقاوش يطلبوا العمال بزاف في سوق الشغل. on ne peut éviter le chômage que s'il se produit une baisse des salaires réels. donc pour هاد les néoclassiques lorsque la demande de travail diminue يعني كي diminue هاد la demande de travail ce sont les entreprises الشركات ولا الدوله، يعني اللي l'administration، لان الدوله حتى هي مشغل الناس اللي كيخدموا في الوظيفه العموميه. فاش هذا الطلب على العمل كينقص شنو الحل بالنسبه لنا النيو كلاسيك باش الناس انهم يخدموا باننا نحلوا المشكل ديال الشوماج؟ il faut baisser les salaires خصهم ينقصوا، لان راه فاش قلنا في لي فيديو اللي قبل انه بالنسبه للنيو كلاسيك فاش يبقاو العمال في الشوماج يعني ضروري خاص البري والصالير ديال العمال ينقص باش انه الشركات كيزعموا يدخلوا يخدموا ناس اخرين. يعني عوض مثلا قلت لكم مثلا شركه مخصصه 10 المليون مثلا كتخصصها غير لي صالير ديال العمال، الا كان ديك 10 المليون كيستهلكوها لها واحد 30 عامل، الا نقص الثمن ممكن هي ديك 10 المليون تدخل بها 40 عامل، دونك هي دخلت 10. فاش دخلت 10 العمال الانتاج غادي يتزاد، فاش الانتاج غادي يتزاد المدخول ديال الشركه غادي يتزاد، اذا الشركه ممكن تزيد تطور المشروع ديالها، توسع المشروع وتزيد تدخل عمال اخرين، وهكا غنحلوا المشكل ديال الشوماج. ولكن فاش كيدخلوا النقابات والدوله كتقول لك ممنوع الصالير ينزل على واحد المستوى، دونك الشركات حتى هما واش ان عكسنا او لا، يعني بعد مره بعدم القدره ديالهم ما تيبغيوش يزيدوا يوظفوا الناس، وكيقول لك اللهم نقص كاع من البرودكسيون. كنت كنتج مثلا 100 طن في النهار، ممكن ننتج سيدي غير 50 ولا 60 طن ونقص العماله ليا. دونك عندنا هنا واحد لا فيغور، عندنا واحد لو شيما، واحد لا كورب. دونك الا جينا نشوفوا هاد لا كورب هادي، suppose une récession supposons une récession de l'activité des entreprises. La récession c'est-à-dire الركود، يعني التراجع فاش في الانتاج وفي الارباح ديال الشركات، يعني كيكون ركود اقتصادي، لا ريسيسيون ايكونوميك. نفترضوا غتكون عندنا هاد لا ريسيسيون. قبل لا ريسيسيون يعني لي زونتربريز امبلوا عندهم واحد لا دوموند، غنشوفوا هذا LD1 يعني لا دوموند نيميرو 1 ديال الشركات. ديك لا كورب اللي نازله اللي هي صغيره سي هاد لا كورب هادي سي لا دوموند دي زونتربريز، وهاد لا كورب اللي طالعه طويله بزاف دونك هذيك سي L0 راه هي لوفر دومبلوا، يعني العرض ديال العمل اللي ينين العمال اللي كاينين في السوق. لاحظوا راه كل ما زاد العمال العدد ديال العمال تزاد كل ما لو سالير غيال كينقص، لان لو سالير غيال هو هذا اللي كاين هنايا في هاد الجهه هادي فلاكس دي زوردوني. دونك العمال تيزيدوا الراتب كينقص، العمال كينقصوا الراتب كيطلع. ولكن الشركات واحد الوقيته عندهم هاد لا دوموند، هاد لا كورب دو لا دوموند هي الصغيره دي اللي هابطه، دونك تيطلبوا LD1، تيطلبوا واحد العدد ديال العمال بواحد لو بري اللي هو واحد الصالير اللي هو اش اللي هو اوميغا سور بي 1 هذا. دونك اذا الثمن راه طالع شي شويه هنايا، الا جينا نشوفوا الثمن راه طالع لان كاين جوج دو صالير، عندنا W سور بي 1 وعندنا W سور بي 2. هذاك الاول راه طالع على الثاني. دونك الشركات كانوا تيخدموا الناس في هذا البوين دانترسيكسيون، هذه نقطه الالتقاء، يعني كيخدموا الناس بثمن شي شويه طالع. غتوقع لا ريسيسيون، الا وقع الركود الاقتصادي اش غادي يديروا لي زونتربريز؟ لي زاكتيفيتي دي زونتربريز فاش غادي ينقصوا فون كوندوير les entreprises à réduire la demande de travail من LD1 ل LD2. دونك غادي يدوزو هادوك الطلب ديال الشركات من LD1 ل LD2. فوالا هاد لو شيما هذا، دونك من LD1 ل LD2. دونك لاحظوا بانه الشركات ما بقاوش كيطلبوا بزاف، اذا هبطوا لا كورب ديالهم، دات واحد لا كورب اخرى، واحد دوزيام كورب اللي هي هادي. دونك فاش غادي يهبط الطلب، دونك الطلب على العمال غادي يدوز من L1 ل L2، من L1 ل L2. اذا العمال شي وحدين فيهم غادي يجلسوا في الشوماج. Ce mouvement devrait entraîner une baisse de salaire، ولكن فاش غندوزو من LD1 ل LD2 راه اوتوماتيكمون لي صالير غيهبطوا من اش من W من اوميغا بي سور بي 1 لاوميغا سور بي 2. اذا الصالير غادي ينزل، علاش؟ لان الشركات غينقصوا من الانتاج ديالهم. دونك فاش غادي ينقصوا من هذوك لي صالير، سي لو صالير ريال اي ريجيد على بيس،
الا بقاو لنا دوك لي صالير غيال غيجيد على باس، جاو النقابات قال لك نو اون ناكسبت با دو فيغ بيسي لي صالير غيال، ولا حتى الدوله رفضات. اش غادي يديروا الشركات؟ الشركات غادي يكونوا اوبليجي باش يخدموهم باش بلو، غادي يوظفوا، غادي يشغلوا الناس بهذا لو صالير هذا، سيتادير دو اوميغا سور بي 1. ولكن غادي ينقصوا عدد العمال، واخا غيخليهم بالصالير طالع، ولكن ils vont réduire le nombre des employeurs. Donc les employeurs sont contraints، يعني الشركات sont contraints يعني مضطرين تحت الإكراه de maintenir le salaire اوميغا سور بي 1. غادي يخليو هذاك اوميغا سور بي 1، يعني يخليو الثمن طالع. ولكن في المقابل اش غيديروا؟ اي دو réduire l'emploi de L3، غادي يدوزو l'emploi من L3 غادي يدوزو réduire l'emploi à L3 alors que l'offre de travail reste inchangée en L1. اذا العمال غادي يبقاو يقدموا لنا L1، هي L1 لان العمال عندهم هنا غيقدموا يعني العمال كتار، ودو لي زونتربريز غادي يخدموا لنا غير L3. دونك هذيك من L1 L3، دوك الناس اللي ما بين L1 و L3 عندنا عدد العمال مثلا في السوق 1000، الشركات غيضطروا يخدموا لنا مثلا غير 600. دونك هذيك 1000 ناقص 600 يعني L1 موان L3، شنو غادي يبقاو هذوك الناس؟ يعني 1000 ناقص 600 غتبقى لنا 400، غتبقى في لو شوماج. دونك لا ديفيرونس L3 موان L1 موان L3، لان L1 هو الكبير، يعني عدد العمال الكبير، و L3 عدد العمال صغير. دونك L1 موان L3 هي اللي كتبان لكم تما بالفلاش الحمر. دونك كونستيتيو ان شوماج انفولونتير. هذاك الشوماج اسكي لي فولونتير ولا انفولونتير؟ واش العمال هما اللي قالوا اننا نبقاو بدون عمل رافضين الصالير؟ نو، ما رافضين، راه الصالير مزيان اوميغا سور بي 1، الصالير طالع، ولكن الشركات هما اللي نقصوا من الانتاج ديالهم وسرحوا العمال، اذا ما غاديش يخدموا. اذا العامل هنا لقى راسو مضطر للشوماج. دونك سي ان شوماج كي انفولونتير، دونك سي ان شوماج كي فورسي. دونك les travailleurs se trouvent contraints au chômage. Donc L1 moins L3 constitue un chômage involontaire. Les travailleurs ne demandent pas un salaire supérieur. راه في هذيك تما لي زومبلوي، علاش قلنا فوقاش كيكون سالير فولونتير؟ سالير فولونتير فاش العمال تيكون العمل وكيقول لك لا زيدني في السالير ولا ما خدامش. ولكن هذا السالير العمال ما كيطلبوش سالير اكثر من اوميغا سور بي 1، صالير طالع، مي الشركات ما تيخدموش الناس. لي travailleurs ne demandent pas un salaire supérieur à celui effectivement payé dans les entreprises oméga sur P1، mais ولكن هاد اسوطو دو سالير، يعني في هاد السالير il n'y a pas assez d'emploi disponible، ما كاينش العمل، الشركات نقصوا من العمال، عندما ما كاينش العمل. Les entreprises seraient disposées à embaucher davantage de travailleurs، يعني الشركات ممكن لهم يامبوشيو، ils peuvent embaucher davantage de travailleurs، يمكن لهم يزيدوا يخدموا العمال. ils pourraient écouler sans difficulté la production supplémentaire. ils pourraient يعني يمكن لهم، غير لو كونديسيونيل، غير في الامكان، يمكنهم يصرفوا الانتاج. تقول كيفاش غادي يخدموا العمال ويصرفوا الانتاج؟ لان العمال الناس العاطلين فاش كيدخلوا يخدموا في الشركات، هذاك لو ريفونو اللي كياخذوا، داك السالير اللي كياخذوا فكيديوه راه كيشريو المنتوجات ديال الشركات النيت. اذا الشركات شنو كيبيعوا؟ المنتوج ديالهم. اذا الدوره الاقتصاديه كدور، غاديش يشريو المنتوج ديال الشركه اللي خدام فيها، ولكن هذا اللي خدام في الشركه واحد كيشري المنتوج ديال الشركه جوج، اللي خدام في الشركه جوج كيشري المنتوج ديال الشركه ثلاثه، وكدور بيناتهم الامور. Donc les entreprises seraient disposées à embaucher davantage de travailleurs et pourraient écouler sans difficulté la production supplémentaire. Ils ne le font pas. هما ما كيديروش هاد القضيه، يعني ما كيزيدوش يخدموا الناس وما كيزيدوش، يعني لاننا قلنا لا يخدموا الناس غادي ياخذوا الفلوس وغادي يشريوا الانتاج. اذا الشركات ما كيديروش هاد العام، ما كيديروش هاد القضيه. علاش ما كيديروهاش؟ سوني با باسكو سوني با رونطابل، ما كيبغيوش يخدموا عمال جداد باش يصرفوا الانتاج، ماشي لحقاش هادشي ماشي في مصلحتهم، راه الي رونطابل بالنسبه للشركات، لان الشركات كل ما باعوا كل ما احسن، كل ما مزيان. ولكن هما ما تيديروش avec un salaire fixe اللي هو W اوميغا سور بي 1، elle préfère réduire l'emploi et la production. ما كيفضلوا يقول لك نقص من الانتاج ونقص من العمال على انني نخلصهم بالصالير طالع، واخا يكونوا غيشريو مني السلعه ديالي. اذا هنا بحال ان عكسنا وصافي. on désigne cette situation par le terme de chômage classique. فالشركات كيرفضوا يخدموا الناس واخا بامكانهم يخدموا الناس، وهذاك العامل الناس اللي خدموهم غادي يشدوا الناس الصالير، وهذاك الصالير غيحركوا به الاقتصاد والانتاج ديال الشركات اللي كان فائض الانتاج غيتباع وغيتستهلك. يعني الشركات هما اللي رابحين والعمال اللي رابحين، وغانيون كما تقول الرابح رابح. واخا هادشي الشركات ما تيبغيوش، تيقول لك اللهم نقص المنتوج
نقص الانتاج ونقص العمال وما نديرش هذه المساله هذه. فاش كيوقع هذا السيناريو هذا، فاش كتوقع هذا سيتوياسيون، هنا فين كنهضروا على لو شوماج كلاسيك. دونك سي كوا لو شوماج كلاسيك؟ نعاودو نديرو اون ديفينيسيون دو chômage classique. Donc le chômage classique, c'est lorsque les entreprises ou les employeurs refusent d'embaucher davantage de travailleurs qui pourraient consommer leur production supplémentaire. علاش؟ parce que le prix, le salaire, il est un peu élevé. Parce que les syndicats ou l'État, les pouvoirs publics, ils empêchent la flexibilité, ils empêchent les salaires de baisser. Donc هذا هو le chômage classique. En termes politiques économiques, بالنسبة للسياسة الاقتصادية, l'interprétation libérale de cette situation est claire. Donc on peut facilement interpréter cette situation. Interprétation يعني التأويل أو الشرح والتفسير ديال الظاهرة. Des individus sont condamnés au chômage. Le chômage classique, les travailleurs sont condamnés, sont contraints au chômage. هما مفروض عليهم الشوماج، راهم هما اللي اختاروه. Parce que des institutions qui empêchent les entreprises de négocier librement les salaires. اش قلنا les institutions اللي هما النقابات الدولة empêchent les entreprises de négocier librement, c'est-à-dire de façon libre, les salaires et de proposer des emplois à ceux qui acceptent d'être rémunérés au niveau du prix d'équilibre du travail qui est désormais W sur P2. شنو هو الشوماج كلاسيك؟ قلنا فاش الناس كيلقاو راسهم مضطرين للشوماج. علاش؟ لان دي انستيتيسيون، لان مؤسسات اللي هي النقابات والدولة كترفض انه تخلي الشركات يناقشوا بشكل حر لو سالير اللي ممكن انهم ينقصوه من السالير اوميغا سور بي 1 لاوميغا سور بي 2 ويخدموا ناس اخرين. Une plus grande flexibilité salariale rapprocherait l'économie du plein emploi. Une grande flexibilité، إلا كانت une grande flexibilité، إلا كانت واحد الحرية، واحد المرونة كبيرة في لي سالير، هاد الشيء يغابروشخي لاحظوا تما استعملنا الكونديسيونيل، يعني ممكن يقرب ليكونومي دو بلان امبلوا، يقرب ليكونومي انه يكون في بلان امبلوا. سي كوا البلان امبلوا؟ يعني لو كابيتال الي اون بلان امبلوا اي لو ترافاي اون بلان امبلوا، يعني العمال خدامين كاملين، ما بقى حتى واحد كيدور في السوق، ما بقى حتى واحد عاطل، وراس المال حتى هو خدام كامل. هذه هي بلان امبلوا. ولكن بويسكو لي انستيتيسيون امبيش هاد لا فليكسيبيليتي سالاريال، دونك كيبقاو الناس في البطاله، دونك ما تيكونش لو فاكتور travail il n'est pas en plein emploi. هذا سي ان تيب دو شوماج اللي هو لو شوماج قلنا لو شوماج كلاسيك. Maintenant on va voir un autre type de chômage qui est le chômage frictionnel. Le chômage frictionnel. La théorie de la recherche d'emploi. هذه كتسمى la théorie de recherche d'emploi. C'est-à-dire الناس ils vont faire une recherche de l'emploi sur un marché. كيفاش غادي يقلبوا عليه؟ ils cherchent des informations tout simplement. غادي نشرحوا هذا الشيء. Donc بالنسبة لهاد la théorie ديال le chômage frictionnel, il suppose quoi? Il suppose comme quoi qu'il l'absence de la rigidité salariale. يعني ما كاينش مشكل النقابات وما كاينش مشكل ديال الدولة. C'est-à-dire les salaires sont flexibles. يعني مرنين، الصالير يطلع وينزل على حسب العرض والطلب. Donc en l'absence de toute rigidité salariale, le chômage peut apparaître. ولكن تقول لي هي ما كاينش لا ريجيديتي. قلتي لا ريجيديتي في قبل بان غير ما كانش، دونك الشركات كيخدموا الناس، الصالير كيطلع وينزل، دونك الناس كلهم كيخدموا. كان العمال قلال الصالير كيطلع وتيخدموا كاملين، كان العمال كثار الصالير كينزل وكيخدموا كاملين. اولا كان الصالير طالع، الشركات تيبقاو الناس في البطاله. من بعد فاش كيبقاو في البطاله ما كيجيو ما كيطلبوا الصالير طالع. اذا هكا العرض والطلب كيقاد لنا لو بري. ولكن هنا ما كايناش لا ريجيديتي سالاريال alors qu'il y a le chômage. واخا كاين لو شوماج. علاش؟ parce que l'information est parfaite et imparfaite sur le marché du travail. لان عندنا un autre problème. شنو هو l'autre problème؟ ce sont les informations sont imparfaites sur le marché du travail. المعلومات غير تامه في سوق الشغل. ولا راه ذكرت في الاول ديال هذا الفيديو، ذكرت بلي زيبوتيز ديال لي نيو كلاسيك مع لي كلاسيك. تيقول لك اسيدي خص تكون لانفورماسيون بارفيت، خص الناس يكونوا كيعرفوا المعلومات على سوق الشغل كامله، لا العمال ولا اللي كيخدموا. هنا عندنا بويسك نو زافون ان بروبليم او نيفو دو لانفورماسيون، دونك غادي يكون عندنا ان شوماج. كيفاش؟ لا تيوري دو لا ريشيرش دومبلوا بار دان كونستان. دونك هاد لا تيوري هادي ديال الشوماج فريكسيونيل بار دان كونستان. عندنا لو بوين دو ديبار ديالنا تنطلق من واحد لو كونستا، واحد الحقيقه. شنو كيقولوا؟
pour un même travail homogène. واخا يكون عندنا le même travail homogène يعني نفس الخدمة. Il n'existe pas un salaire unique dans toute l'économie. راه ما كاينش ان salaire unique. يعني مثلا خدمة ديال طبيب نفس الخدمة، طبيب كيدير العمليات الجراحية نفسها، جميع الأطباء كيديروا نفس الخدمة، ولكن كل طبيب والثمن ديالو، كل طبيب وبشحال كيتخلص، كل الصالير ديالو. دونك هنا كاين عندنا plusieurs salaires pour un même emploi, pour un même travail qui est homogène. Mais une série de salaires dont les individus n'ont pas instantanément et gratuitement connaissance. هنا في كاين البروبليم دو لانفورماسيون دو لا كونيسانس. يعني هذوك لي زانديفيدو، يعني الناس اللي كيقلبوا على الخدمه ما تيكونوش عارفين هذا الشيء، يعني المعلومات ناقصه، سيتادير ما تعرفوش بانه لو ميم طرافاي لو ميم امبلوا فيه بزاف ديال لي صالير. وهادشي دابا اللي كاين مثلا حتى في المغرب، كتلقى نفس الموظفين تيديروا نفس الخدمه جالسين في بيرو واحد كيشد مثلا 10000 درهم، واحد كيشد 12000 درهم، واحد كيشد 5000 درهم، واحد كيشد 7000 درهم. تقول لي بقى ديال الاقدميه وكذا، لا كاين بعض الامور. وحتى نعطيكم ان اكزامبل سيرتو تيبان هذا في كره القدم بزاف، كتلقى في فريق كره القدم كل لاعب تيديروا نفس الخدمه، وكل لاعب وشحال كيشد ديال الفلوس، وبعض المره اللاعب ما كيكونش داك الكونطرا ديالو، داك الصالير اللي كيشد كيكون سري، تيسني الكونطرا ديالو مع الفرقه، الصالير اللي غادي يشد ما تيعلنوهش كامل. دونك هنا تيولي لنا مونك دو لانفورماسيون، تيولي لنا المعلومه ناقصه. شحال من واحد مسكين تيخرج لسوق الشغل كيصدق خدام بواحد الصالير اللي هو نازل، علاش؟ لان ما عارفش ديك الخدمه ديالو شحال الثمن ديالها في السوق. دونك هنا كنوليو كندخلوا ما كاينش لا كونكورونس بيور اي بارفيت. دون سو كونتكست لي زاجون قلنا اون انتيغي. دونك شنو كيديروا هنا في لو كونتكست، في هذه الحاله هذه لي زاجون اون انتيغي ا كونساكري ان سيغتان نومبر ا لا ريشيرش دانفورماسيون بور تروفي لو ميور سالير. دونك في هذه الحاله هذه اش كيديروا الناس؟ il consacre un certain temps à la recherche de l'information. كاين الناس اللي كيلقى واحد الخدمه، كيمشي مثلا هو عنده واحد مثلا تكنيسيان، تيمشي عند واحد الشركه تيقول له مثلا شوف راه غنعطيك 5000 درهم، تيقول هو هاد 5000 درهم يمكن راه ماشي هي ثمن السوق، تيقول لهم لا بلاتي ما تيقبلش داك العمل، علاش؟ باش يزيد يقلب على راسو ربما يلقى شي صالير نفس الخدمه ديالو ولكن يلقاها بصالير احسن. دونك هذاك الوقت اللي غادي يدوز من الرفض ديال داك الوظيفه الاولى باش يمشي ويرفض الوظيفه الثانيه ويرفض ربما الثالثه حتى يلقى الوظيفه الرابعه اللي بالثمن اللي غادي يعجبو، الصالير اللي غيعجبو، هذاك الوقت يقدر يستغرق له مثلا شهر، شهرين، 4 شهور، 5 شهور، يقدر يستغرق له عام، يقدر يستغرق له اسبوع. دونك هذاك الوقت اللي ضاع شنو راه؟ ضاع في الشوماج. هذاك هو لو شوماج اللي كنسميوه شوماج فريكسيونيل. Donc, dans ce contexte, les agents ont intérêt à consacrer un certain temps à la recherche d'informations pour trouver le meilleur salaire. Il y aura donc un volant de chômage. إذن هنا غيكون عندنا الشوماج incompressible اللي ما يمكنش نقصو منه، ما يمكنش تغيدويه، ما يمكنش تنقص من القيمة ديالو، ما يمكنش نقص من الحدة ديال هذا الشوماج هذا. علاش؟ لأن الناس ما غيبغيش يرفض، ما غيبغيش يقبل العمل لأنه تيقلب على واحد وظيفة أخرى، تيقلب على شركة أخرى أو لا عمل آخر اللي غيكون بصالير مزيان. correspond au temps qui est nécessaire. علاش هذا لو شوماج؟ parce que هذاك لو طون est nécessaire aux agents pour acquérir l'information sur le marché du travail. هذاك الوقت كيضيع فاش؟ وضروري لان الناس خصها تقلب على المعلومات في سوق الشغل. دابا الامور سهلت شويه لان دابا مع هاد لي ريزو سوسيو ربما الامور شويه سهلت، ولكن راه كاين الناس اللي ما كيبغيوش يعلنوا على الصالير ديالهم، وحتى الشركات بعض المرات ما تيبغوش يعلنوا على الصالير ديال كل واحد. Donc, aux agents d'acquérir l'information sur le marché. Le chômage reflète donc un choix individuel. Donc, هذا الشوماج راه هو سي كوا سا. Donc, c'est un chômage اللي هو individuel. يعني كل واحد راه الواحد اللي كيبغي يقلب على خدمة. Donc, le chômage individuel راسيونيل اللي هو نورمالمون عقلاني، لان الانسان تيقول لك انا غادي نقلب على نشوف بعد السوق شنو فيه وعاد نبدا نخدم. Il s'agit d'une activité coûteuse، ولكن هذا سي كوتوز لان الشيء كيضيع له فلوس. سي اون بيرت دو ريفونو، لانه مثلا الا دوز غير 3 شهور 4 شهور كيقلب على خدمه على صالير مزيان، راه ديك 3 شهور 4 شهور راه ضاع له فيها لو ريفونو، مي كي بريزونت اون سيغتان رونطابيليتي. ولكن فاش كيلقى داك الميور صالير ربما كيولي داكشي عنده رونطابل. trouver un meilleur emploi. La recherche individuelle، هذا البحث الشخصي يعني البحث الفردي، لان الانسان تيبحث راسو على هذا الشيء هذا. دونك هاد لا ريشيرش انديفيدويل ساغيت فوقاش كتوقف؟ كون سا رونطابيليتي مارجينال، فاش كترجع لا رونطابيليتي مارجينال ايغال او كو مارجينال، كتولي كتساوي لو كو مارجينال.
اشنو هي هاد لا رونطابيليتي مارجينال؟ شنو هو هاد لو كو مارجينال؟ لا رونطابيليتي مارجينال سيتادير لو غان دو سالير كون لون بو اسبيري en cherchant une journée de plus. يعني شنو هو لا رونطابيليتي مارجينال؟ لان المارجينال ديما فاش كنزيدو وحده، يعني فاش غنزيد يوم من العمل، هذيك الاضافه اللي غتزيدني داك يوم من العمل هي لا رونطابيليتي مارجينال. يعني هاد لا رونطابيليتي مارجينال فوقاش كيتوقف هاد البحث هذا؟ فاش كيلقى واحد الصالير اللي كيولي يعني المردوديه ديالو تساوي داك لو كو مارجينال. شنو هو لو كو مارجينال؟ هو لو كو هو لو سالير بيردو ان ريفوزون دو ترافايي دورون سيت جورني. الا مثلا انا غنقول هاد النهار راني لقيت الخدمه، نبدا هاد النهار هذا وندخل مثلا واحد القدر ديال الفلوس، مثلا غنخدم واحد النهار ب 3000 ريال 150 درهم. غادي نقول اودي لا ما قبلتش هاد الخدمه هادي وزدت نهار اخر ديال البحث على العمل، هذاك البحث على العمل داك النهار اللي غنزيد غادي يكلفني 200 درهم. اذا اللهم نقبل نخدم ب 150 درهم على انني نزيد نضيع كل نهار 200 درهم. مثلا كنمشي نقلب على خدمه، خصني نسافر، خصني نطبع الوراق، خصني نديبلاصا، خصني شي طاكسي، خصني التليفونات، خصني هذا. اذا داك كل نهار ديال العمل كيكلفني كل نهار ديال البحث على العمل كيكلفني كيكلفني 200 درهم. النهار اللي غنلقى الخدمه بالنهار ديالها 150 درهم غنلقاها ب 200 درهم، غادي نقول شوف دابا لقيت خدمه 200 درهم، اللهم نخدم ولا نمشي نضيع 200 درهم، بما انهم كيتساواو. يعني قد خدمت قد مشيت كنقلب على الخدمه راه ما كاينش شي فرق. دونك اللهم نقبل هاد الخدمه. دونك هنا فاش كنقول لا رونطابيليتي مارجينال، يعني داكشي اللي غيضيف ليا داك النهار ديال العمل اللي غيدخل ليا تيولي كيساوي داك الثمن، داك الكلفه اللي كنأديها باش كنبحث على العمل يعني في يوم واحد، يعني كلفه يوم واحد. اما لا لقيت مثلا العمل النهار ديالو مثلا كيطيح لي النهار تنقلب على العمل 100 درهم 200 درهم النهار، ولقيت مثلا داك العمل اللي غيدخل لي 250 درهم في النهار، اذا عندي 50 درهم زايده ديك الساعه غتقبل العمل وانت طاير. دونك سو شوماج انكومبريسيبل. ما معنى انكومبريسيبل؟ يعني ما يمكنش نقصوا منه، ما يمكنش نضغطوه، ما يمكنش نختصروه. سو شوماج انكومبريسيبل اي سو فون كاليفي دو فريكسيونيل. دونك هذا الشوماج اللي ما يمكنش نقصوا منه، ما يمكنش نقزموه، ما يمكنش نختصروه، تيتسمى لو شوماج فريكسيونيل. دونك نعقلوا شنو هو قلنا لو شوماج فريكسيونيل؟ هو داك الشوماج اللي كل انسان مضطر ليه. علاش؟ لانه كيبحث على صالير افضل، كيبحث على راتب افضل، كيبحث على اجره افضل. راه شحال من واحد كيكون خدام مثلا في واحد الشركه ب 10000 درهم وتيقول بانه السوق يمكن ديك الخدمه اللي كندير انا يمكن راه كاين ناس اخرين تيخدموا ب 15000 درهم، تيضطر يقدم استقالته وتيجلس واحد الشهر ولا 15 يوم وهو كيدور تيقلب على الخدمه حتى يلقى ديك الخدمه ب 1000. دونك هذيك الوقت اللي ضيع كيتسمى لو شوماج فريكسيونيل. Il existe en permanence des frictions entre des offres et les demandes de travail de façon à les ajuster au mieux. كيكون واحد لا فريكسيون بحال قلت واحد الحزازه، واحد الفرق، واحد يعني شي حاجه ضايعه ما بين العرض وما بين الطلب. اذا داك العرض اللي عرضتي انت العمل ديالك يعني كيسوى 1500 متر 15000 درهم، ولكن داك الطلب اللي لقيتي انت داك اللي لقيتي في الاول عطاوك الشركه عطاوك 10000 درهم، بالنسبه لك كاين واحد لا فريكسيون تما ضيع لك واحد 5000 درهم. دونك انت كتمشي تتقلب عليها باش تضيع الوقت وتقلب عليها وتدير لاجوستومون يعني التصحيح ديال ديك الوضعيه. اي ساجي دان شوماج دو بلان امبلوا. هنا راه الشوماج ماشي الخدمه ما كايناش، راه كاينه. يعني الا بغيتي تخدم كاين الخدمه ديال بلان امبلوا. بلان امبلوا هي فاش كتكون الشركات عارضه لك العمل ولكن انت اللي ما بغيش تخدم. يعني ماشي شنو هو البلان امبلوا؟ يعني ما تمشيش وتلقى السوق عامر بالخدامه وما كاينش الخدمه، يعني البطاله كاينه مفروضه عليك. لا، بلان امبلوا هي انه الا بغيتي تخدم موجود، غير نقبل الصالير ديالك اللي نازل وتوكل على الله. دونك il s'agit d'un chômage de plein emploi. En effet, tous les individus جميع الناس سويت travailler au taux de salaire كيبغيو يخدموا بواحد لو taux de salaire courant dans les entreprises se vont trouvant un emploi. ديما الناس كيبغيو يخدموا بواحد لو taux de salaire اللي هو جاري به العمل في الشركات اللي كتقدم العمل. هذا سي لو شوماج فريكسيونيل. دابا لحد الساعه قلنا الشوماج فريكسيونيل et le chômage le chômage classique. Maintenant on va voir un autre type اللي هو le chômage structurel. Le chômage structurel. Dans l'approche néoclassique, رحنا toujours dans l'approche néoclassique. Dans l'approche néoclassique, شنو هو هذا le chômage structurel? Le chômage structurel est un chômage qui résulte d'une inadaptation momentanée entre la structure des offres et des demandes de travail.
قلنا داك لو شوماج ستركتوريل فين كيوقع؟ داك لينادابتاسيون مومونطاني، دوك عدم الملائمه يعني اللحظيه ما بين بنيه العرض وما بين بنيه الطلب ديال العمل، كيوقع واحد لينادابتاسيون يعني عدم الملائمه. اش كيوقع لنا تاع النتيجه؟ كيعطينا لو شوماج ستركتوريل. اون فا اكسبليكي، نشرحوا هاد لا ستركتور دو لوفر اي لا ستركتور دو لا دوموند. لا ستركتور دو لا دوموند دي بيان اي سيرفيس ايفولو دون لو طون، يعني البنيه ديال الطلب ديال السلع والخدمات تتغير مع الزمان، ايفولو دون لو طون. واحد الوقت الناس كانوا كيشريو مثلا الراديوات بزاف، واحد الوقت ما بقاوش الناس كيشريو الراديوات بزاف ولاو كيشريو التلفازه، ولات واحد الوقيته دابا سوق التلفازات عاوتاني نقص، ولا السوق ديال الهواتف النقاله هو اللي كثير. واحد الوقت ولاو لي طابليت، واحد الوقت ولاو لي بيسي. دابا السوق ديال لي بيسي قليل، راه مثلا في ديك 2004 2006 2010 راه يعني لي بيسي كيتباعوا بواحد الدرجه اللي هي كبيره جدا، اللي كتساوي دابا التليفونات. دابا لي بيسي شكون اللي كيديها فيهم؟ قليل. دونك الناس السوق ديال الهواتف هي اللي كبير بزاف. دونك هاد لا ستركتور دو لا دوموند، يعني البنيه ديال طلب الناس واحد السلعه تتغير مع الوقت مع الزمان. اي دو سو في، وكنتيجه لهذا الشيء لا برودكسيون دو سيغتان سيكتور ديكلين، يعني لا ديكلينيزون ولا لو ديكلان بلوتو، لو ديكلان ديال كيلكو برودكسيون ديال كيلكو سيكتور. بعض القطاعات الانتاج ديالهم كيوقع له لو ديكلان. لو ديكلان هو الزوال، يعني كيمشيو. بحال دابا شكون اللي غادي يمشي يشري مثلا التلفازه، مثلا دوك التلفاز الغلاض ما كاينش. دونك دوك الشركات اللي كانوا كيصنعوا دوك النوع ديال التلفازات صافي ماتوا، اما يطوروا الانتاج ديالهم او لا مشاو. يعني داك اللي كانوا كيخدموا بداك لو تيوب كاثوديك، لو تيوب، تصور دابا الناس اللي كانوا ديزانجينيور في التيوب كاثوديك والتكنيسيان داكشي ما غيلقاوش دابا فين يخدموا. شنو غيوقع لهم؟ يخرجوا للشوماج بكل بساطه. واحد الوقت كانوا الموظفين كيخدموا في الادارات بالوراق، ستيلو الورقه وتيعمر المعلومات. نهار اللي جاو لي بيسي ولات لانفورماتيك، هذوك العمال يا اما يمشيو يطوروا نفسهم ويادابتيو باش ما توقعش لنا ادابتاسيون، يا اما ما تلقاوش شنو يديروا، تيسقوا خارج للشوماج. دونك هذا هو المشكل هنا، هذا هو لو شوماج ستركتوريل. Donc, quelques secteurs déclinent, tandis que se développent rapidement d'autres secteurs. وكاين دي سيكتور جداد اللي كيديفلوباو رابيدمون، يعني كيتنماو بواحد السرعه كبيره جدا. Ces mutations, هاد التحولات، ces mutations du système productif modifient la structure de la demande du travail. فاش كيوقع هاد التغير في الانتاج كيوقع التغير في طلب العمال. غادي يوليو يطلبوا العمال اللي هما كاليفي في واحد الميدان جديد، يعني متطورين وكأكفاء مؤهلين الميدان اللي هو جديد. كيوقع واحد لو شونجمون، واحد لا موديفيكاسيون في لا ستركتور دو لا دوموند دو ترافاي. Certaines qualifications professionnelles sont de moins en moins recherchées. بعض لي كاليفيكاسيون، بعض المؤهلات وبعض الكفاءات المهنيه كتولي ما مطلوباش بزاف في السوق. اي دوطخ سون اون ريفونش تري دوموندي، واحدين اخرين تيوليو تري دوموندي بزاف، مطلوبين بزاف. الناس دابا باغ اكزومبل اللي كيتقنوا داكشي ديال مثلا التجاره الالكترونيه ولاو مطلوبين اكثر من هذوك الناس اللي كيمشي يهز السلعه يبدا يتسارى يبيع في الدروبه ولا في الدواور. علاش؟ لان دابا الامور ولات بطريقه اخرى. باغ اكزومبل الناس دابا مثلا اللي كيخدموا مثلا ديزانجينيور في هادشي ديال النيميريك، هادشي ديال التليفونات وداكشي، لي زانجينيور ولاو مطلوبين اكثر من انجينيور مثلا اللي مثلا في داك الميكانيك القديم. دونك هنا الامور كتتطور. واحد الوقت لي زانجينيور ديال اللي كيخدموا في هادشي ديال الاتصالات والهواتف مع اتصالات المغرب وميديتال كان واحد الوقت مطلوبين بكثره. دابا عاوتاني الامور ديالهم كتنقص ولاو تيطلبوا وحدين اخرين الى غير ذلك. دونك هاد لا ستركتور، دونك لي ستركتور ديال لوفر مع لي ستركتور دو لا دوموند كيتبدلوا. لا ستركتور دي زوفر دو ترافاي بو دونك سو تروفي اون بارتي انادابتي ا سيل دي دوموند. كيقدر يوقع لنا واحد لينادابتاسيون، واحد عدم الملائمه ما بين ما بين العرض والطلب. دابا الشركات اللي كتمشيو عندهم دابا في المغرب تيتشكاو بواحد الشكل كبير بانه هاد التلاميذ وهاد الطلبه اللي تخرجوهم من المدرسه المغربيه لا يلائمون سوق الشغل، غير مؤهلين لسوق الشغل. يعني انت كتقرا مثلا شي مواد، دوك المواد فاش كتقراهم كتخرج كتشد ديبلوم كتلقى شي سوق الشغل ما تيطلبهم حتى واحد. تيقول لك اصدي خصك تيجيو دوك الشركات كيقولوا للدوله لوزاره التربيه الوطنيه اودي خصك تكوني لنا الناس بواحد الشكل. يعني ما عندنا ما ندير انا مثلا، ما نعطيكم غير مثال باش ما نحتقروا حتى شي ماده. باغ اكزومبل واحد كيطير في الماط كيحل معادلات، تقول له ودينا هذوك المعادلات فاش يجي يخدم في الشركه راه ما عنديش انا المعادلات والمتراجحات، راه ما عنديش الاعداد العقديه، راه عندي خصو يخدم خصو يعرف يطبق داكشي. ولا مثلا واحد تيطير في الفيزيك وفي الشيمي، كيطير في النيوكليير
ولكن فاش كيمشي للمغرب ما كاينش الشركات اللي هما خدامين في النوكليير. دونك هنا كتوقع هاد لينادابتاسيون. هادشي هو اللي كيخلق الناس كون ابيل لو شوماج ستركتوريل، يعني بنيوي، يعني مشكل في البنيه في لا ستركتور. اون كونسيكونس il existe une offre de main d'œuvre excédentaire. النتيجه شنو كتكون؟ لي عندنا واحد لوفر دو مان دوفر، واحد العرض ديال العمال اللي هو اكسيدونتير، اللي هو شايط بور لي كاليفيكاسيون لي موان ريشيرشي، بالنسبه لي كاليفيكاسيون لي موان ريشيرشي، بالنسبه للناس اللي ما مكونينش مزيان. دون لابروش نيو كلاسيك، في هاد لابروش نيو كلاسيك لو شوماج كي اون ريزولت ايت ان شوماج فولونتير. اذا الشوماج اللي كيوقع لنا سي ان شوماج فولونتير، راه ماشي الشركات ما باغيش تخدم، الشركات باغيه تخدم، ولكن فين هما العمال اللي غيشتغلوا معاها. Et se trouvera renforcé par toute réglementation ou institution qui limite la flexibilité des salaires à la baisse. دونك هاد الشوماج قلنا كي اون ريزولت، الشوماج اللي كينتج على هاد الوضعيه هادي سي ان شوماج اللي هو فولونتير اي سو تروفرا رونفورسي، وغادي يزيد يتقوى باغ توت ريغلومونطاسيون انستيتيسيون كي ليميت. وهاد الشوماج هذا غيزيد يترسخ وغيزيد يصعب وغيزيد يكثر. علاش؟ بهذاك عاوتاني دوك الصراعات النقابيه مع الدوله مع كذا، دونك هادوك لي انستيتيسيون كي ليميت لا فليكسيبيليتي دي سالير على بيس. Maintenant on va voir le taux de chômage. Le taux de chômage. Le taux de chômage naturel. Le taux de chômage naturel. La théorie néoclassique cherche à expliquer l'existence du chômage dans le cadre d'une économie où le marché fonctionne correctement. D'abord, le marché, سوق الشغل fonctionne correctement. طيطلب العمال. وخا هكاك عندنا دي شوماج. دونك هاد لي نيوكلاسيك حاولوا يشرحوا لنا هاد الوضعيه هادي. يا ودي الشركات كيطلبوا العمال وخا هكاك كاين لو شوماج. قلنا كاين اما العمال ما تيبغوش يقبلوا لان الصالير ما كيعجبوش، يا اما الكفاءه ديالو لا تلائم سوق الشغل، يا اما التدخل ديال الدوله والنقابات هو اللي كيخسر الفيلم. لو شوماج ناباري با كوم لو ريزولتا دان مارشي ديسفونكسيونمون، يعني هذا الشوماج ما كيبانش من واحد المارشي اللي فيه لو ديسفونكسيونمون، يعني فيه عدم الفعاليه ولا الاشتغال ديالو غير صحيح du marché du travail. Au contraire, à l'inverse, il constitue le mécanisme d'ajustement par lequel les agents rationnels s'adaptent efficacement à l'imperfection de l'information et aux contraintes institutionnelles. ولكن المشكل اللي كيوقع الناس عندنا l'imperfection de l'information، معلومات غير متواجده وغير كافيه، وعندنا لي كونترانت انستيتيسيونيل، يعني الاكراهات سميتها يعني اللي عندها علاقه باش بالادارات ولا المؤسسات. لي مونيتاريست الناس اللي كيهضروا على لا موني اون ريزومي تيختصروا لنا سيت فيزيون هاد النظره للشوماج اترافيغ لو كونسيبت دو طو دو شوماج ناتوريل، بهاد الفكره ولا بهاد المفهوم ديال اش لو شوماج لو طو دو شوماج ناتوريل. كيحاولوا يشرحوا لنا هاد الوضعيه هادي. اش كيقولوا هما؟ لو طو دو شوماج ناتوريل et le taux de chômage correspondant au fonctionnement normal et efficace du marché. شنو هو هاد لو طو دو شوماج ناتوريل؟ هو واحد لو طو دو شوماج اللي كيتلائم مع لو فونكسيونمون نورمال اي افيكاس دو مارشي دو طرافاي. باردون. هو واحد لو طو دو شوماج اللي كيوقع لنا في واحد السوق الشغل اللي هو تيخدم بشكل عادي، يشتغل بشكل عادي compte tenu de l'imperfection de l'information، ولكن فيه مشكل ديال الانفورماسيون ما كيملاش، اي دي كونترانت انستيتيسيونيل، واكراهات اكراهات اللي هي اداريه او لا مؤسساتيه. دونك قلنا لي مارشي فونكسيون كوريكتومون، الاسواق تشتغل بشكل عادي، ولكن كاين اليا امبيرفيكسيون دو لانفورماسيون، المعلومات غير متوفره بشكل كامل، اي كونترانت انستيتيسيونيل، وكاين مشاكل اللي هي مؤسساتيه النقابات وديال الدوله اللي كيفرضوا على الشركات واحد النوع ديال الصالير. لو شوماج ناتوريل كومبرون دونك لو شوماج فريكسيونيل. دونك لو شوماج ناتوريل شنو كيولي كيساوي لنا لو شوماج فريكسيونيل. قلنا الشوماج فريكسيونيل هو داك الوقت اللي كيضيعوا فيه الناس باش يقلبوا على خدمه افضل، بلس لو شوماج ستركتورال يعني بالاضافه للشوماج البنيوي، يعني عندنا مشكل عدم الملائمه ديال الكفاءات مع سوق الشغل، بلس لو شوماج كلاسيك زائد داك الشوماج كلاسيك اللي قلنا الشركات كيفضلوا ينقصوا من العمال وينقصوا من الانتاج على باش يخدموا على انهم يخدموا الناس بصالير اللي هو طالع. دونك سي ان شوماج فولونتير. هاد لو شوماج ناتورال راه فولونتير، لان الناس اللي ما باغينش يخدموا الفلوس العمل كاين، الناس ما باغيش يخدموا، يا اما الشركات ما كتخلمش، النقابات ما كتخلمش ينقصوا الثمن، الدوله ما كتخلمش ينقصوا الثمن، او لا الكفاءه ديالهم غير ملائمه، او لا هما كيفضلوا يضيع الوقت في البحث عن عمل افضل على انه يخدم بواحد الصالير اللي ما عجبوش.
دونك سي ان شوماج فولونتير اكسبتي اون بارتي دو شوماج كلاسيك. الا واحد النوع من لو شوماج كلاسيك اللي قلنا الشركه هي اللي كتقرر تنقص من سوق الشغل، تنقص من العمال. علاش؟ باش ما تخلصهمش ثمن طالع. دونك هنا ماشي العمال هما اللي بغاو لو شوماج، ولكن الشركه اللي فرضات عليهم الشوماج. هنا تيولي الشوماج انفولونتير. Qui est involontaire ce chômage. La partie involontaire du chômage est donc réductible par une mise en cause des institutions qui rigidifient les salaires à la baisse. Donc la partie ديال le chômage اللي هو involontaire هي شكون اللي كيسببها؟ كيسببوها دوك لي انستيتيسيون. ها الموظف مسكين باغي يخدم بثمن اقل، ولكن النقابات كتقول لك ممنوع تخدم بثمن اقل. الا بغيتي تمشي تخدم بثمن اقل، نهار اللي وقع لك شي مشكل مع الشركه ما نعقلوش عليك. Cela constitue la seule voie offerte à la politique économique. والطريقه الوحيده بالنسبه للسياسه الاقتصاديه هو انه نقصوا لي سالير، يعني لي سالير يوليو فليكسيبل. اون فوا اليميني لو شوماج كلاسيك، يعني فاش كنحيدوا هذا الشوماج اللي هو كلاسيك اللي كتدخل فيه النقابات، يعني ما يبقاش هذا المشكل ديال النقابات مع الدوله. لو شوماج ناتوريل اي انكومبريسيبل. هذاك لو شوماج ناتوريل ما يمكنناش يولي تصبح غير قابل للاختصار. Il s'agit donc du chômage correspondant à l'équilibre entre l'offre et la demande. تيولي لنا الشوماج اللي عنده مشكل علاقة مع توازن ديال العرض والطلب دو travail est nécessaire à la réalisation de cet équilibre. إذا باش يوقع هذا الإكيليبر من جديد في السوق ضروري يطبق القانون ديال العرض والطلب. كوم كونكلوزيون كخاتمة لهاد الناس ديال لي نيو كلاسيك. La conclusion essentielle de l'approche néoclassique est donc شنو هي la conclusion essentielle بالنسبة لي néoclassique؟ اش كيقولوا؟ Une économie، واحد l'économie où les salaires réels sont parfaitement flexibles. فاش كيكونوا لي سالير parfaitement flexibles يعني لي سالير مرنين كيطلعوا وينزلوا على حسب العرض والطلب. هذاك لو مارشي ولا هذيك ليكونومي اي توجور اون بلان امبلوا، ديما كتكون في بلان امبلوا، يعني راس المال كيخدم كامل والعمال كيخدموا كاملين. لو شوماج كي سوبزيست، الا بقى لنا شي شوماج واخا كاين لو بلان امبلوا، واخا كاين لي سالير فليكسيبل، واخا كاين لو مارشي كي فونكسيون كوريكتومون، كيبقى لنا واحد النوع ديال لو شوماج. اي دونك دون سيت ايكونومي اي ان شوماج فولونتير. الا بقى شي واحد ما خدامش راه هو اللي ما بغاش يخدم. قلنا يا اما كيمشي لو شوماج فريكسيونيل يعني تضيع الوقت باش يقلب على خدمه افضل، او لا لو شوماج ستركتورال يعني الكفاءه ديالو لا تلائم سوق الشغل الى غير ذلك، ولا هو ما قبلش داك الصالير. اذا هنا هاد الشوماج كيولي فولونتير ايفيكاس. دونك سي ان شوماج دو بلان امبلوا. هو كاين بلان امبلوا يعني ممكن اللي بغى يخدم كلشي يخدم كلشي، ولكن الناس ما كيقبلوش يخدموا. دونك هذا لو شوماج فولونتير اي شوماج اون بلان امبلوا. صحيح. دونك هنا هذه هي لا كونكلوزيون نيو كلاسيك. دونك بالنسبه للنيو كلاسيك لو شوماج دائما ما تيكون فولونتير الا في حالات نادره، فالشركات هما اللي كيفضلوا انهم ينقصوا لا برودكسيون ديالهم. Ainsi se termine la séquence de la vidéo, la partie numéro 5. Inch'Allah, la partie numéro 6, يعني في الماكرو-économie, le vidéo اللي غتكون في la partie numéro 6. On va voir la section numéro 3, غادي نشوفوا l'équilibre monétaire, التوازن المالي أو التوازن النقدي. Ainsi prend fin cette séquence. Donc je vous souhaite un bon courage et à la prochaine séquence, Inch'Allah.